لازم تتعب، حطها في بالك زين، لازم تتعب. إذا حياتك اللي تعيشها الآن أغلبها جالس على الجوال تضيع ساعتين 3 ساعات، أو تلعب ساعتين 3 ساعات، أو تطلع مع أصدقائك ساعتين 4 ساعات 5 ساعات 6 ساعات وفي ناس أكثر، تأكد أنك لست على طريق الثراء. طبعا ممكن تكون إنسان ما تبغى تصير ثري أصلا، كذا أنا ما يدمر، عيش زي ما تبغى، بس إذا تبغى تصير ثري لازم تكون حياتك صعبة. بقول لك ايه، وانت رايح تنجح او توصل للي انت عايزه، توقع انك تحبط وتلاقي اريفه وتلاقي حاجات كتيره جدا صعبه، وحتى تلاقي ان انت بتحاول في حاجات كتير وتعمل محاوله واثنين وثلاثه، وفي النهايه ما بتلاقيش النتيجه اللي انت عايزها زي ما انت عايزها بالظبط، ممكن تكون اقل منها، وممكن تلاقي حتى نتيجه صفر. خلي بالك ان ده كله هو جزء من عملية النجاح، لان في قاعدتين مهمين جدا. واحدة بتقول انك عمرك ما هتلاقي اكل او عمرك ما هتلاقي ثمرة في نفس اليوم اللي انت زرعت فيه. ده اول حاجة، بتطلع بعد محاولات كتير ورعاية كتير ووقت كتير، فمحتاج انك تكمل. 2، قانون الجهود المهدرة. يعني ايه قانون الجهود المهدرة؟ يعني مش كل فعل انت هتعمله هتلاقي عليه نتيجة. الاسد لما بيروح ياكل 75% من محاولات الصيد بتاعته فاشله و25% بس ناجحه. بس عمرك شفت اسد راح يحاول يصطاد غزاله ففشل فقال لك والله العظيم انا رايح اصطاد تاني؟ مستحيل. اللعبه كلها فين؟ انك انت حتى لو انت فشلت كمل واستمر، لان بمنتهى البساطه جدا الحاجه اللي مش متاحه بالنسبه لك انك ترفع الرايه البيضاء وتستسلم. علشان كده الفشل اللي بيحصل في نص الطريق والاريفه اللي بتحصل والصداع اللي بيحصل وكل الحاجات اللي بتضايقك في النص بمنتهى البساطه جدا هي جزء من عمليه النجاح، بتخلي القصة حلوة قوي لما تيجي تحكيها للناس. فكر فيها. انا مش بقول للناس انت لازم تكون رائد اعمال، بس لازم تكون ناجح. انجح بغض النظر انت في ايه، انجح بغض النظر بتمشي من انهي توجه. المهم ان انت يبقى في حاجه بتعملها ليها جدوى، مهم ان انت يبقى عندك حلم تنام بتصحى بتفكر فيه، ما تبقاش شخص سلبي، ما تبقاش شخص ما عندكش اي طموحات واهداف وبتعيش اليوم بيومه. احنا مش حيوانات، احنا انسان. ربنا ميزنا بعقولنا وباحلامنا وبرغباتنا ودعائنا. ده الدعاء جزء من ان انت تبقى بتدعي ربنا ان هو يحقق لك ما ترغب وتسعى في الطريق، فربنا هيفضل ماشي وراك. اسعى يا عبد وانا اسعى معاك. فما فيش حد بيسعى غير لما بيلاقي مردود. استمرارية السعي مش معناها حتمية الوصول، ولكن معناها دايما وقوف ربنا جنبك، لانه شايفك ما بتيأسش. هو ده اللي لازم يبقى جوه كل واحد، انه دايما يحس ان ربنا في ظهري، انا نيتي خير.